المكتب ديالكم. هنا هذا ديال المساعدين، طبعا المساعد للمدرب. كاينه في المركز الرياضي، كنتوفروا على 12 مقصوره. هادو ce sont des loges pour les VIP، c'est des loges. الناس اللي كاينين، الناس اللي يقدروا يشريو loge pour un événement، donc كنوفروا لهم قلت لكم تحويل ديال الافريقيا كيلزم علينا انه تكون واحد غير غرفة طبية خاصة بالمنطقة الرياضيه، يعني فين كاينين المستودعات كما كتشوفوا مجهزه، تمريض، غرفة ديال كما كتشوفوها الجهاز ديالها، جميع المستودعات باش نكونوا المستوى ديال الحدث والشروط او المعدات او المستلزمات باش ان هذاك الفريق يمكن له، او المعد البدني او المدرب ديال الفريق، كاين قاعة تدريب انه يمكن له يدير العمل ديالو في اريحيه. معايا. درجة الحرارة اللي كيطلب المدرب أو المساعد ديالو يمكن له يوصل حتى -5، -6. هنايا الرشاشات ديال اللاعبين. ولا فيفا فيكون يمكن له يبدا الاحماء ديالو الاولي هنايا، عاد ان شاء الله ملي كيخرجوا معاك الملعب عنده جميع المعدات باش يوجد المقابلة ديالو. وهاد قاعة الاحماء كاينه في اربعة ديال المستودعات، كل مستودع عنده قاعة احماء خاصة به، يعني يمكن الفريق يدخل ويشد عليه حتى يخرج يلعب المقابلة ديالو، ما عندوش مشكل. جميع الظروف وجميع الشروط مهيئة ان الفريق كيف ما بغى يكون يمكن له يمارس. هاد المستودعات كلهم بحال بحال، identiques. غادي نبداو الزيارة ديال المستودع من المستودعات. تبعوني، انا نمشيو خطوة خطوه. شباب شباب، نمشيو خطوة خطوه. كما كتشوفوا هذا المستودع ديال تغيير الملابس. اذا هنا كاين مكاتب، كاين قاعة اجتماعات، كاين جميع المعدات اللي يمكن لهم يوقفوا عليها اثناء مباراة او اثناء تظاهرة. مكان مخصص للمدرب، مكان مخصص للامتعه، مكان مخصص لمساعد المدرب، جميع ما يمكن ان نخصصه لواحد فريق ما موجود في المستودع. هذه هي المنطقة اللي غيتلاقاو فيها اللعابه باش يتوجهوا رقعه الملعب. هنا اللي كان كيشرح قبيلة سي اندلسي، عندنا اربعة ديال المستودعات، جوج من هذه الجهة وجوج من هذه الجهه، يعني يمكننا نستقبلوا مقابلتين في يوم واحد. هذه داخله دفتر التحملات ديال الكونفدراليه الافريقية لكرة القدم. له المدربين، الطاقم التقني عنده مكان مخصص له، واللاعبين عندهم مكان مخصص له. اذا كل هذا مستودع واحد. هاد المرافق اللي شفتها كاملين مستودع واحد، والحمد لله عندنا عدد مستودعات.